آله وصحبه من اهتدى بهداه. أما بعد، كنا بدأنا بالكلام على المصادر التي يتلقى منها اليهود عقائدهم ومنهجهم، وعلمنا أن أول مصدر من مصادرهم التوراة وتكلمنا عنها. ثم بعد ذلك من مصادرهم أيضا التلمود. التلمود هذا يعتبر من المصادر التي يأخذ منها اليهود منهجهم. وما معنى التلمود؟ هو تعاليم ديانة وآداب اليهود، تعاليم ديانة وآداب اليهود، ويتكون عندهم من جزئين: متن وشرح. متن وشرح. فهذا التلمود هو القانون أو الشريعة الشفهية التي كان يتناقلها الحاخامات الفريسيون من اليهود سرا جيلا بعد جيل، ثم إنهم لخوفهم عليها من الضياع دونوها. إذن يعني هي موروثات توارثها علماء اليهود وعلمها بعضهم من بعض إلى أن دونت في القرنين الأول والثاني بعد الميلاد. وأطلق على هذه الآداب أو القوانين أو الشريعة الشرعية التي دونت سميت المشناه المتن، ثم شرحت بعد ذلك، شرحت وسمي الشرح جمارة. وألفت هذه الشروح في فترة طويلة امتدت من القرن الثاني بعد الميلاد إلى أواخر السادس بعد الميلاد، يعني خلال تقريبا 4 قرون. وتعاقب على الشرح حاخامات بابل وكذلك حاخامات فلسطين، ثم سمي المتن وهو المشناه مع الشرح وهو جمار التلمود. إذا التلمود هي عبارة عن متن مع شرحه، متن مع الشرح، هذا هو التلمود. وشرح حاخامات بابل سمي تلمود بابل، وحاخامات فلسطين سمي تلمود فلسطين. اليهود يقدسون التلمود ويعظمونه، وخصوصا الفريسيون. طبعا ليس كل اليهود يعظمون هذا التلمود، ولكن الفريسيون يعظمونه تعظيما شديدا. وهناك فرق في اليهود تنكر هذا. انظر الآن المصدر الثاني من مصادر اليهود فيه خلاف عندهم أصلا، فمنهم من ينكره ومنهم من يعظمه تعظيما شديدا. والفريسيون هؤلاء هم أكثر فرق اليهود في الماضي والحاضر، وبالتالي إذن أكثر اليهود يعظمون التلمود ويرون أن له قدسية وأنه من عند الله، بل يرون أنه أقدس من التوراة. يعني إذن حاخامات الفريسيين هؤلاء يعتقدون أن التلمود أقدس من التوراة. يقولون فيه: إن من درس التوراة فعل فضيلة لا يستحق المكافأة عليها، ومن درس المشناه فعل فضيلة يستحق المكافأة عليها، ومن درس الجمارة فعل أعظم فضيلة. إذن هذا التلمود يعتبر كتاب مقدس عندهم، وله أثر طبعا كبير في نفسية اليهود المفسدة. طبعا لماذا؟ إذا درسنا الآن وعرفنا مبادئ هذا التلمود سنعرف لماذا اليهود بهذه النفسية وهذا السوء. فالتلمود له مبادئ فاسدة وخطرة، منها كلامهم عن الله عز وجل. ففي التلمود وصف الله جل وعلا بصفات النقص والعياذ بالله، فزعموا أن الله عز وجل شغله تعلم التلمود، مشغول بتعلم التلمود مع الملائكة واللعب مع الحوت. يعني انظر والعياذ بالله كيف يسيئون إلى ربنا عز وجل، يدعون أنه مشغول بتعلم التلمود مع الملائكة واللعب مع الحوت، وأنه جل وعلا يبكي لأجل ما حل باليهود من التعاسة. نسأل الله العافية والسلامة.
انظروا كيف يصفون الله عز وجل. أما بالنسبة كذلك أيضا يعني إذا في التلميذ وصف الله تبارك وتعالى بالنقص، وإذا كان يعظمه أكثر اليهود يعني معناه والعياذ بالله أن أكثرهم وقعوا في الكفر بسبب هذا الكلام. كذلك أيضا يزعم اليهود أن أرواحهم جزء من الله، وأنهم عند الله أرفع من الملائكة، وأن من يضرب يهوديا فكأنما ضرب العزة الإلهية. سبحان الله. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. انظروا كيف زعم هؤلاء اليهود أن من ضرب يهوديا فكأنما ضرب العزة الإلهية. فهذا لا شك أنه تعصب وشعوبية، يعني هم يطعنون في المسلمين بأنهم أناس عنصريين. هذه أعظم عنصرية الآن، أعظم عنصرية. لكن للأسف الشديد يعني لا يتكلمون عن هؤلاء، لأنهم يعلمون أن عندهم قوة إعلامية ستسقط هؤلاء الذين يتحدثون عنهم. يرون كذلك في التلمود أنهم مسلطون على أموال باقي الأمم ونفوسهم، فهم يرون أن جميع أصلا الله جل وعلا ما خلق الأموال إلا لهم أصلا. فإذا استرد اليهودي أخذ المال من غير اليهود، فهو في الحقيقة يسترد ما له ما هو له، فلا لوم عليه في ذلك. وبالتالي انظروا العياذ بالله من حبهم الأموال، انظروا ماذا فعلوا وماذا يقول، أن الله خلق الأموال في الدنيا كلها لهم أصلا، فمن ملك أموالا من غير اليهود فإن اليهودي من حقه أن يأخذها منه بأي أسلوب يستطيع. إن كان يستطيع القوة أخذها، إن لم يستطيع بالقوة في هذه الحالة يتخفى ويأخذ من أموال الناس السرقة بالاختلاف. المهم أن هذا حلال له. فهنا في التلمود أن الناس إنما خلقوا لأجلهم ولخدمتهم. انظر الاحتقار ليس للمسلمين فقط بل لكل الناس، كل من ليس يهودي في الدنيا فإنه يعتبر خادم من خدام اليهود، لأن الله إنما خلق الناس من أجل أن يستأنس بهم اليهود. ويقولون بأن اليهودي إذا عجز عن مقاومة الشهوات فله أن يسلم نفسه إليها، يعني إذا استطاع أن يسلم من الشهوات القوية فهذا حسن. لكن إذا لم يستطع وعجز عن ذلك فلا إشكال، ليس عليه شيء، يهجم على الشهوات وليس عليه شيء. وزعموا أنه لا يدخل الجنة إلا اليهود، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. إذن هذا بعض كلامهم عن أنفسهم في التلمود. يرون أيضا أن أرواح غير اليهود أرواح شيطانية وشبيهة بأرواح الحيوانات، وأن غير اليهود هم كلاب وحمير، وإنما خلقوا على هيئة الإنسان حتى يكونوا لائقين بخدمة اليهود. انظروا مثل هذا الكلام والعياذ بالله على البشر جميعا كلاب وحمير، ولكنهم خلقوا على هيئة الإنسان. لماذا؟ حتى يستأنس بهم اليهود. يقول لا يجوز اليهودي أن يشفق على غير اليهودي. انظر أعوذ بالله. لا يجوز اليهود أن يشفق على غير اليهودي، ولا أن يرحمه ولا يعينه، بل إذا وجد واقعا في حفرة سدها عليه. انظروا كيف يعني يعيشون بهذه النفسية المبغضة لجميع من حولهم. ولهذا سبحان الله يجد الإنسان يعني المفارقة الغريبة العجيبة بين ما يتكلمون عنه ويفعلونه. فهم ينددون بالعنصرية النازية، يعني يتكلمون على هتلر وما حدث منه ضد اليهود، وأنه كان
عنصري ونازي، وهم من أشد الناس عنصرية وكبرا. من أشد الناس عنصرية وكبرا هم اليهود. انظروا كيف والعياذ بالله يتكلمون عن اليهودي وكيف يتكلمون عن غير اليهودي. فاليهودي عندهم محترم وأنه له مكانة ومنزلة عند الله عز وجل، وأما غير اليهودي فهم كلاب وحمير خلقوا لخدمة اليهود، وأموالهم ودماؤهم كلها حلال لليهود. يقول يحرم على اليهود أن يرد لغير اليهود ما فقد منهم. انظروا، يحرم من اليهود على اليهود وجد شيء مال مفقود يحرم عليه أن يعيده لصاحبه. فماذا يفعل؟ يأخذه. وكما قلنا أصلا يقول بأن الأموال كلها له، وبالتالي لا يجوز له أن يعيده ما دام أن الله أعطاه إياه، لا يجوز. ما دام وجده وفقده الآخر فيصبح ملك له مباشرة. يقول يحرم على اليهود أن يقرض غير اليهود إلا بالربا. يحرم على اليهود أن يقرض غير اليهود إلا بالربا، وزعموا أن الله عز وجل أمرهم بذلك، وهم لا شك كذب في هذا الأمر. لكن انظروا كيف أنهم عنصرية من أكثر الناس عنصرية، ولذلك يبغضون في أي بلد يحل فيه اليهود، يبغض اليهود بغضا شديدا، لأن فيهم كبر وعنصرية واحتقار للآخرين واجتهاد في نصبهم والاحتيال عليهم. الزنا لغير اليهودي ذكورا أو إناثا جائز ولا عقاب عليه. يعني يزني بيهودية هذا حرام، لكن يزني بغير يهودية لا إشكال. بل والعياذ بالله، يعني انظروا كيف يبيحون ويحلون لأتباعهم الزنا بغير اليهود. يكون على اليهود أن يسعى إلى قتل الصالحين من غير اليهود. هذا يعني انظر النفسية هذه كذلك، أنه يجب على اليهود أن يسعى إلى قتل الصالحين من غير اليهود. طيب لماذا الصالحين؟ لأن هؤلاء الصالحون يعرفون ضلال هؤلاء اليهود ويحذرون الناس منهم، ولذلك لا بد أن يسعى اليهودي لقتل هؤلاء، وإلا فسوف يرجع إلى الذل والمهانة والاحتقار. لذلك رأوا أنه لا بد أن يقتل هؤلاء، هم الذين يقفون في وجوه اليهود، وهم الذين يبينون للناس الحق من الباطل. أما بقية الناس عوام لا يفهمون شيئا، بالتالي لا عبرة بهم. يرون أن الجحيم مأوى جميع الناس غير اليهود، وأن الجحيم أوسع من الجنة ب60 مرة. ويفترون على المسيح عيسى بن مريم عليه السلام وأمه، ويقولون عليهم بهتان عظيما والعياذ بالله، كما أخبر الله عنهم. فهذه بعض مبادئ التلمود. فما انظروا، ما رأيكم الآن في هؤلاء؟ لا لاحظتم الفرق الآن؟ لاحظتم أن نفسية اليهود المبغضة للآخرين والمتزلفة لمن كانت لهم مصالح عندهم، أن هذه لا تعني عند الله شيئا. فالله تبارك وتعالى خلق الناس وسوى بينهم، ولم يتخذ منهم أولاد، ولم يتخذ منهم أبناء كما ذكر اليهود والنصارى. إنما المولى عز وجل أحد صمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فهذه إذن مبادئ التوراة هذه تعتبر خطيرة جدا، ولها أثر في تصرفات اليهود ضد غير اليهود. ولذلك يبرر هذا سعي اليهود للإفساد ونشر وسائل الفساد بين غير اليهود. لماذا؟ من أجل أن التلمود يأمرهم بذلك، محرم يأمرهم أن يسعوا إلى قتل الصالحين من غير اليهود وتحجيمهم، وبالتالي إذن يستخدمون الإعلام من أجل الصد عن سبيل الله عز وجل. وكذلك
إذن اليهود يقتلون الصالحين كما قلنا لأنهم الذين يقفون في وجوههم، أما غير اليهود فليس عندهم، أما غير الصالحين فبإمكانهم أن يعبثوا بهم عبثا شديدا. ولهذا كما قلنا يسعون في إفساد الناس من أجل أن ينشغل الناس بالفساد، وهم بعد ذلك يجتهدون في السيطرة على الأرض. فبناخذ السؤال على هذا. طبعا هذا يريكم يعني قباحة هذه المبادئ التي يعيشون عليها. ولذلك الشعوب الأخرى شعوب أوروبا فطنت إلى هذا الخطر، يعني هم اليهود عاشوا بينهم ورأى النصارى منهم العجب العجاب فكرهوهم، ولذلك عرفت شعوب أوروبا أن هؤلاء اليهود خطر على العالم، وهذا ما أكده استطلاع للرأي العام لدول الاتحاد الأوروبي. دول الاتحاد الأوروبي هناك استطلاع للرأي العام، ودول الاتحاد الأوروبي يضم 15 دولة. كان السؤال فيها أي دول العالم تهدد الأمن والسلام؟ أي دول العالم تهدد الأمن والسلام؟ فأجاب الأغلبية بأنها إسرائيل. أولا الأغلبية أجابوا بأن الإسرائيل هي التي تهدد الأمن والسلام، ولذلك فليس من الغريب أن نجد أن نابليون بونابرت أول غاز غربي للشرق الإسلامي في العصر الحديث هو واحد من أهم المعادين لليهود في العالم الغربي، وهو أيضا صاحب أول مشروع صهيوني حقيقي إذ دعا الصهاينة إلى الاستيطان في بلاد أجدادهم. طيب إذا ننتقل إلى نأخذ أسئلة فيما بعد. ننتقل بعد ذلك إلى المصدر الثالث من مصادر منهج اليهود وعقائدهم، وهو ما يسمى ببروتوكولات حكماء صهيون. طبعا ليس هناك حكماء في صهيون، وإنما هؤلاء أغبياء عطلوا عقولهم وسيعترفون بذلك، لكن بعد فوات الأوان إن لم يتوبوا، وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. إذا كل من خالف الشرع هذا دليل على ضعف عقله، فإذا كانت مخالفته مخالفة شديدة كاملة هذا دليل على أنه لا عقل له. قد يكون ذكي لكنه ليس عاقل. فالبروتوكولات هذه لا تعتبر من المصادر الدينية لدى اليهود، وإنما هي نتاج التحريف الموجود في التوراة والأكاذيب والضلالات الموجودة في التلمود، وهي في الحقيقة تعتبر مخطط تطبيقي لأهداف صهاينة اليهود. إذا هو ليس مصدر مصادر التشريع الديني عندهم، ولكنه منهج وضع لهم من أجل أن يسيروا عليه لتحقيق الهدف الذي يسعون إليه، وهو تكوين دولة لهم. هذا هو البروتوكولات. ما معنى بروتوكول؟ بروتوكولات جمع بروتوكول، وهذه الكلمة كلمة إنجليزية معناها محضر مؤتمر أو مسودة أصلية. إذا ما معنى بروتوكول؟ يعني معناه محضر مؤتمر أو مسودة أصلية، والمراد بها وثائق محاضرة ألقاها زعيم صهيوني على مجموعة من الصهاينة ليستأنسوا بها ويسيروا عليها في إخضاع للعالم والسيطرة عليه. إذا هذا هو هدف اليهود من هذه البروتوكولات، خطة من أجل أن يكونوا دولة لهم في فلسطين. وطبعا إذا كونوا دولة لهم لا بد أن يخضعوا العالم، وبالتالي هذه وسائل لكيفية إخضاع العالم الإسلامي وغيره والسيطرة عليه.
متى بنيت هذه البروتوكولات؟ متى بنيت هذه الوثائق أو تسمى بروتوكولات؟ هذه الوثائق ظهرت وعرضت على زعماء الصهاينة في المؤتمر الذي عقد في مدينة بال في سويسرا، وكان هذا سنة 1897 ميلادية. وكان قد حضر هذا المؤتمر نحو 300 من أعتى الصهاينة يمثلون 50 جمعية يهودية. 300 يمثلون 50 جمعية يهودية، يعني انظروا عدد يعتبر كثير. حضروا هذا المؤتمر وعرض عليهم هذه الوثائق التي تسمى بروتوكولات. ما هو الغرض من هذه البروتوكولات؟ هو إطلاع الصهاينة كما قلنا على الخطة التي يستطيعون بها تكوين دولة وإخضاع العالم لها. طيب إذا كانت هذه الوثائق بهذه الخطورة فلماذا فكيف اكتشفت؟ يعني نقول هم اجتهدوا في إخفائها ولكنها اكتشفت سنة 1901. يعني انظروا، هذه يعني بعد 4 سنوات، بعد 4 سنوات اكتشفت هذه البروتوكولات. يعني معناه أنهم كانوا يخفونها لأنها كما قلنا تظهرهم عند الناس، تظهر حقائقهم عند الناس، ولذلك يجتهدون اجتهد اليهود في إخفاء هذه الوثائق ولكنها فضحت. كيف فضحت؟ كانت هناك امرأة فرنسية اطلعت على هذه الوثائق أثناء اجتماعها بزعيم من أكابر رؤساء الصهاينة، طبعا للأسف في وقت من أوقات الماسونية السرية في باريس. المرأة هذه استطاعت أن تطلع على هذا الكتاب، على هذه المذكرة، فلما رأتها ورأت ما فيها علمت أن هذا الأمر خطير جدا، فاستطاعت أن تختلس بعض هذه الوثائق ثم فرت بها، هربت بها. ووصلت هذه الوثائق إلى رجل من كبار أعيان روسيا الشرقية في عهد القيصرية. روسيا كانت على اديان نصرانية، وكانت روسيا تشهد حملات شديدة على اليهود بسبب فسادهم ومؤامراتهم. فلما رآها هذا الرجل أدرك أنها خطيرة جدا على بلاده بل وعلى العالم أجمع، فدفعها إلى صديق له أديب روسي، ودرس هذا الأديب وتبين له خطورتها فترجمها إلى اللغة الروسية، وقدم لها المقدمة تنبأ فيها بسقوط روسيا القيصرية بيد الشيوعية الفوضوية. وفعلا سبحان الله حصل ما تنبأ به، يعني حصل ما توقعه هذا الرجل بسبب أنه رأى قرائن، ورأى أن اليهود يعملون عملا قويا في بلاده لإسقاط القيصرية، وأن القيصرية يعني للأسف غافل عنه. فهذا الرجل كما ذكرنا لما عرف هذا وعلم أن هؤلاء سيسقطون القيصرية في روسيا، كذلك عرف من خلال ما يفعلونه في واقع تركيا أنهم سيسقطون الخلافة الإسلامية، وأنهم يرغبون في تأسيس دولة إسرائيل في فلسطين، ويجتهدون في سقوط كثير من ممالك في أوروبا، وأنهم سيجتهدون في إثارة حروب عالمية يهلك فيها الطرفان، يعني من النصارى ومن المسلمين ومن المشركين وغير ذلك، المهم الذي يستفيد من هذا اليهود. وكذلك اطلعت
اطلع في هذه الوثائق، اطلع على أنهم يجتهدون في نشر أزمات اقتصادية وبنيان الاقتصاد على أساس الذهب الذي يحتكره اليهود وغير ذلك. فالرجل لما رأى خطورة هذه الوثائق اجتهد في ترجمتها وطبع الكتاب. لأول مرة طبع هذا الكتاب سنة 1902، يعني بعد سنة من اكتشافه، من اكتشاف هذه الوثائق طبع الكتاب 1902 باللغة الروسية. وكانت طباعة فطبعا انتشر الكتاب، لكن كان نسخه قليلة. اليهود عندما رأوا هذا الكتاب جن جنونهم، من أين عرف الناس هذه الوثائق السرية وكيف وصلت إلى هؤلاء؟ وحملوا حملة ضد الكتاب، وطبعا بدأوا يتبرؤون منه ويزعمون أن هؤلاء أعداء اليهود هم الذين كتبوه. ولكن طبعا الكتاب منسوب إليهم، والأدلة قوية في نسبة هذا إليهم، ولذلك روسيا حملت عليهم بسبب هذا الكتاب حملة شديدة حتى قتل منهم في إحدى المذابح 10,000. طبعا هؤلاء نصارى، لكنهم كما قلنا تأذوا من اليهود أذى شديدا، ولذلك قتلوا منهم 10,000 في إحدى المذابح. وطبع الكتاب مرة أخرى بعد 3 سنوات من الطبعة الأولى سنة 1905، وكل الطبعة هذه نفذت بسرعة غريبة، اشتريت كلها. ومما يدل على أن اليهود استخدموا أموالهم وجمعوا جميع النسخ الموجودة في الأسواق وأحرقوها. طبعا مرة أخرى بعد 6 سنوات من الطبعة هذه الأخيرة سنة 1911 أيضا بسرعة نفذت من السوق واشتريت كل الطبعة كلها اشتريت، ونفس القضية تخلص منها. أيضا سنة 1917 أيضا كذلك طبع الكتاب، لكن كانت القيصرية قد انتهت، والآن الذين حكموا هم الشيوعيين، والشيوعيين الذين يقول لا دين والحياة مادة، يعني عندهم الإلحاد والعياذ بالله. هؤلاء بذرة أنبتها اليهود، فبالتالي إذن أرادوا أن يخدموا اليهود. لذلك لما استلموا الحكم في روسيا وأسقطوا الدولة القيصرية صادروا هذا الكتاب، أما طبع في زمنهم صادروه. وكانت نسخة من الطبعة الروسية التي طبعت سنة 1905 وصلت إلى المتحف البريطاني في لندن، وختم عليها بخاتم سنة 1906، وبقيت النسخة مهملة حتى قيام الانقلاب الشيوعي في روسيا. لما حصل الانقلاب الشيوعي في روسيا سنة 1917 طلبت جريدة من الجرائد البريطانية من مراسلها أن يوافيها بأخبار الانقلاب، فقام بالاطلاع على عدة كتب روسية، وكان من بينها كتاب البروتوكولات هذا الذي بالمتحف. فحين رآه قدر خطره ورأى نبوءة ناشره بوقوع القيصرية بيد الشيوعيين، فعكف على ترجمته الإنجليزية، ثم نشره باللغة الإنجليزية هذه، وطبع 5 مرات، كان آخرها سنة 1921 ميلادية، ثم لم يجرؤ ناشر في بريطانيا وأمريكا على نشره، مما يدل على ماذا؟ على سيطرة اليهود على الإعلام وعلى المال والاقتصاد. ولذلك كانوا يحاربون هذا، كلما ظهر الكتاب اشتروا وحاربوا، وكل مطبعة أو ناشر يطبع هذا الكتاب فإنهم يحاربوه. وبالتالي إذن لم تتجرأ دار نشر بنشر هذا الكتاب وطباعته. ومع محاولات اليهود احتواء الكتاب إلا أنه طبع بلغات كثيرة، منها الألمانية والفرنسية والإيطالية والبولونية،
ومن طبعة 1921 الإنجليزية ترجم الكتاب لأول مرة إلى العربية. الكتاب ألف سنة اكتشفت الوثائق 1901 و20 سنة ولا يعرف العرب عنه شيئا، ثم بعد 20 سنة ترجم الكتاب لأول مرة إلى العربية. ومتى طبع سنة 1951، يعني معناه بعد 50 سنة. لاحظوا، طبع مع أنه ترجم العربية لكنه لم يعتنى به، فما طبع إلا في عام 1951، يعني بعد 50 سنة. والذي ترجمه الأستاذ محمد خليفة التونسي، وقدم له المقدمة شرح بها تاريخ الكتاب، وذكر شيئا من حال اليهود وحالهم المعاصر وتغلغلهم في كثير من الدول. طبعا يعني من عناصر هذه المؤامرة أن اليهود منذ قرون وهم يحوكون خطة للاستيلاء على العالم، وكان هذه الخطة تنقح عند كبرائهم طورا فطورا على حسب الأحوال. وكذلك من عناصر هذه المؤامرة أن يسعى اليهود لهدم الحكومات في كل الأقطار والاستيعاب عنها بحكومة ملكية استبدادية يهودية، ويهيئون كل الوسائل لهدم الحكومات لا سيما الملكية، ومن هذه الوسائل إغراء الملوك باضطهاد الشعوب. إغراء الملوك باضطهاد الشعوب، وإغراء الشعوب بالتمرد على الملوك، مستعينين على ذلك بنشر دعوى الحرية والمساواة ونحوها مع تفسيرها تفسيرا خاصا يؤذي الجانبين. مع محاولة منهم في إبقاء كل من قوة الحكومة وقوة الشعب متعاديتين، يعني من أجل أن ينشغل الشعب بالحكومة وينشغل الحكومة بالشعب، ولا تحاول الحكومة تطوير الشعب ولا يحاول الشعب مساعدة الحكومة، وهكذا. من المستفيد من هذا؟ المستفيد كما قلنا هم اليهود. وللأسف الشديد وقعت كثير من حكومات العالم الإسلامي تحت هذه الوطأة، وأصبحوا فعلا يعني يضطهدون شعوبهم ويؤذونهم ويحاربون اعتقادات هذه الشعوب بل ودين هذه الشعوب. فمن البلاد من أصبحت تحارب الإسلام الذي يدين الشعب، تحارب محاربة شديدة وتحارب من يدعو إليه، وتؤذي العلماء والدعاة، فأصبح الناس في بلاء. وطبعا هذا يورث ماذا؟ يورث الناس بغضاء الحكومة عندما تكون بهذا المستوى من الأذى للمسلمين. فللأسف هذا الذي يستفيد منه كما قلنا اليهود. وكذلك يعني أيضا من وسائلهم أنهم ينظروا إلى العقلاء والمصلحين فيجتهدون في إغرائهم. إذا كان ذكي وعالم وله مكانة ومنزلة يجتهدون بإغرائه بالنساء والأموال والمناصب والمكائد. إن وصلوا إليه هذا الذي يريدونه ليستعملونه في نشر مبادئهم، وإن لم يستطيعوا الوصول إليه فإنهم يسقطونه بأي طريقة بأي أسلوب، يسقطونه من أعين الناس وبوسائل الإعلام أو غيرها، ثم بعد ذلك إذا أسقطوا لم يصبح له قيمة. ولذلك كذلك أيضا من عناصر المؤامرة هذه إلقاء بذور الخلاف والشغب في كل الدول عن طريق الجمعيات السرية السياسية والدينية والفنية والرياضية والمحافل الماسونية والأندية على اختلاف نشاطها. كذلك من عناصر هذه المؤامرة أن حكومات العالم الحالية فاسدة، فيجب زيادة فسادها إلى أن يحين الوقت لقيام المملكة اليهودية على العالم التي سيكون مقرها في أورشليم، ثم تنتقل إلى روما وتستقر فيها الأبد.
كذلك أيضا من عناصرهم أنه يجب أن توضع تحت أيدي اليهود كل وسائل الطبع والنشر والصحافة والمدارس والجامعات والمسارح وشركات السينما. يعني انظروا الآن الخطورة، سيطرة على الإعلام المقروء والمسموع والمرئي، وهذا من أخطر ما يكون. بل حتى الاجتهاد في السيطرة على المدارس والجامعات. لماذا؟ لأن الناس المتعلمين يخرجون من هذه الجامعات، بالتالي يجتهدوا في أن يفسدوا هذه المواقع المهمة لتعليم الناس. طيب ماذا يريدون؟ يريدون نشر أفكارهم ومبادئهم هم، ومحاولة تغيير مبادئ الناس وأديانهم. كذلك أيضا رأوا من مؤامراتهم أن الذهب الذي يحتكره اليهود هو أقوى الأسلحة لإثارة الرأي العام وإفساد الشباب والقضاء على الضمائر والأديان والقوميات ونظام الأسرة وإغراء الناس بالشهوات البهيمية الضارة وإشاعة الرذيلة والانحلال حتى تستنزف قوى الأمميين استنزافا، فلا تجد مفرا من القذف أنفسها تحت أقدام اليهود. كذلك أيضا من عناصر المؤامرة وضع أسس الاقتصاد العالمي على أساس الذهب الذي يحتكره اليهود. وجود هذا الآن جميع الأموال التي تطبع في كل البلدان، كل بلدان العالم لا بد يكون لها غطاء من الذهب. يعني ليس كل بلد تطبع من الأموال ما تشاء، وإنما لا بد أن يكون لها غطاء من الذهب في البنك العالمي. ثم بعد ذلك يعني استولى الأعداء على هذا الذهب. الدول وضع الذهب من أجل أن تطبع الأوراق النقدية على حسبه ثم استولي عليه. يعني أصبحت الأوراق النقدية مجرد ورق، إنما تحمي سياسة الدولة. فإذا سقطت الدولة أصبح كل هذا الورق لا قيمة له وأتلو مثل بقية الورق. والسؤال أن الذي يحمي سياسة الدولة، يعني لو كان كما يقول له غطاء من الذهب أستطيع أن أعيد هذه الأموال وأخذ الذهب، لكن لا، كانت كذبة على الناس ثم كما قلنا سيطر عليها. فعندما يكون الأساس الاقتصاد العالمي الذهب، والذهب يحتكره اليهود، وليس أساس الاقتصاد العالمي على أساس قوة العمل والإنتاج والثروات الأخرى، هذا سيؤدي إلى أن يكون اليهود أقوى. وكذلك يجتهدون في إحداث الأزمات الاقتصادية العالمية على الدوام، يجتهدون في ذلك حتى يجعل الناس دائما في قلق. وعندما يحصل هذا يضطر الناس إلى الاستعانة باليهود، واليهود عندما يأتيهم أمثال هؤلاء يجتهدون في ماذا؟ في إقراضهم لكن بالربا من أجل أن يأخذوا ممتلكات الناس. وكذلك أيضا يعتمدون على الدول في تعذيب بعضها بعضا، يعني هم يكونوا بعيد. إذا تمردت الصين أدبوها بأمريكا، وإذا تمردت أمريكا أدبوها بالصين واليابان، وهكذا. فإذا تمردت أوروبا يؤدبوها بأمريكا والصين واليابان، وهكذا يعملون على ثبات أنفسهم والارتفاع على الآخرين. وإذا خشوا من عدو من الأعداء فإنهم يسلطون عليه الآخرين. كيف وصلوا؟ كما قلنا بأموالهم، بحبهم الفساد والإفساد. فإنهم عن طريق النساء الجميلات، وعن طريق الأموال، وعن طريق الإعلام. تريد شهرة، فعن طريقهم يستطيعون شهرتك ورفعك والحديث عنك كأنك إنسان من أعظم الناس. ومعروف أن الإعلام ممكن يرفع الشخص التافه، وممكن يضع الشخص المخلص التقي الورع. فكم من إنسان كان مخلص لبلده ولو كان من الكفار، من النصارى مثلا، مخلص لبلده، فإذا رأى اليهود فيه غار مباشرة يبدأون بإعلامهم الهجوم عليه وإظهار أخطائه وتكبيرها من أجل أن يسقط من أعين الناس.
وإذا أرادوا رفعة شخص بالإعلام يجتهدوا في نشر محاسنه وإخفاء مساوئه إلى أن يرتفع عند الناس. وهكذا والعياذ بالله استطاعوا الوصول إلى مناصب في بلدان العالم، إلى مناصب مهمة، والسيطرة على مصادر القرار في تلك البلاد. من أجل ماذا؟ من أجل أن يكون لهم موضعهم. يعني انظروا الواقع الآن، انظروا الواقع كيف يتعامل العالم مع اليهود. قرارات مجلس الأمن الدولي وهيئة الأمم المتحدة، قرارات كثيرة ضد اليهود كلها حبر على ورق، لم ينفذ منها شيء. اجتمع العالم ما في إشكال لو قالوا كلهم يعني يجب أن تنفذ عقوبة اليهود، أمريكا ترفع حق النقد والتفيته، فلا يكون للقرار قيمة. لكن ننظر إلى بعض الدول الأخرى يعني عوقبت وحوربت. طيب لماذا اليهود بالذات؟ اليهود الآن اغتصبوا أرضا دخلوا فيها الغرباء عنها، ومع ذلك أبدا ما وصفوا بالإرهاب، بل يقتلون ويسحقون ويأخذون أموال الناس ودورهم، وهم في هذا كله يقول من حقهم أن الدفاع عن أنفسهم، من حقهم الدفاع عن أنفسهم، يعني يعطوهم هذا الحق، في حين أن المسلمين ليس من حق حتى الدفاع عن نفسه. يعني الفلسطينيين الآن أدخلوا حماس ضمن قائمة الإرهاب، إذن حتى ليس من حقهم حتى أن يقاتلوا ويدافعوا عن أنفسهم، وليس من حقهم إلا فقط في طاولة المفاوضات، يعني مفاوضات فقط، أما بالسلاح وبالقوة ممنوع مرفوض، لكن فقط بالمفاوضات. وطبعا اليهود من الزمن الماضي إلى يومنا هذا ما ينفع معهم مفاوضات. إذن هذا هو اليهود، وهذا تصرفهم وهذا فعلهم، وهذه هي مصادر مناهجهم وتشريعاتهم. فلاحظوا لذلك كما قلنا اليهود يبغضون بغضا شديدا من قبل الشعوب، حتى النصرانية حتى المشركة، والسبب لما عرف عنهم من الأنانية والكبر والغطرسة والغرور واحتقار الآخرين وانتقاصهم. وهذه الصفات لا يمكن أبدا أن يقبلها الناس، ما يقبلها الناس الكرام الذين عندهم عزة، ما يقبلون مثل هذه الصفات والأفعال. ولذلك هتلر لما جاء ورأى ما في اليهود من الفساد والإفساد قتلهم. وهم طبعا يعني استخدموا إعلامهم في نشر مظلوميتهم، وأنهم قد ظلموا، وأنهم قد أحرقوا، وأنه فعل بهم، وهذا الأمر، وليس الأمر كذلك. إلى يومنا هذا وهم لا زالوا يتقاضوا من ألمانيا أموال بدعوى أن التكفير عما فعله هتلر. ما دخلهم هم في هتلر، لكن كما قلنا أناس والعياذ بالله سيطروا على الإعلام، فإما أن يطيعهم الحاكم وإلا فسوف يسيرون القلاقل ضده. هناك عبادات وشعائر لليهود يفعلونها توارثوها فيما بينهم، مثل الصلاة، وهم يصلون، والصلاة عندهم مركبة غالبا من النثر ثم من النظم، وتتلى بالغناء في الابتداء وبالتدريج. صار البعض يستعمل الآلات الموسيقية، يعني إذن هي كانت مركبة غالبا من النثر ثم من النظم، هم يصلون هذه صلاتهم، وأصبحوا يغنون، وبعد ذلك أصبحوا يستخدمون الآلات الموسيقية في صلاتهم. وتبدأ الصلاة بغسل اليدين فقط، ثم يوضع شال صغير على الكتفين، وفي الصلوات الجماعية يوضع شال كبير حول العنق. ويقرأ القارئ مرتديا ثوبا أسود وقبعة على رأسه، لأنه يجب تغطية الرأس عندهم في الصلاة، ويعبرون بذلك عن الاحترام لنصوص التوراة، ويتوجهون في صلاتهم إلى بيت المقدس. وكانوا في السابق يركعون ويسجدون في صلاتهم، وبعضهم لا زال يصلي كذلك، مما يدل على تقارب
يعني لو كانوا عقلاء سيعلموا أن هناك تقارب بينهم وبين دين المسلمين، ولكن كما قلنا للأسف يعني يجتهدون في الإطاحة بالمسلمين وتشويه الإسلام لأنه العدو لدود بالنسبة لهم. والآن أغلبهم يصلون جلوس على الكراسي كما يفعل النصارى، ويحرصون على وضع اليدين على الصدر مع حمي الرأس قليلا كوقوف القادم أمام سيده. وطبعا لا بد أن يكون هناك اختلافات موجودة في طقوس الصلاة بين فرق اليهود. والصلوات الواجبة عند اليهود 3 مرات، 3 مرات في كل يوم، في كل يوم 3 مرات: صلاة الفجر، وصلاة نصف النهار، وصلاة المساء يسمونها صلاة الغروب. والصلاة عندهم على نوعين: فردية وجماعية. أما الفردية فهي صلوات ارتجالية من الأفراد تتلى حسب الاحتياجات ولا علاقة لها بالطقوس والمواعيد والمواسم. أما الجماعية فهي تؤدى باجتماع جملة أشخاص علنا في أمكنة مخصوصة ومواعيد معلومة حسب طقوس مقررة من رؤساء الدين والكهنة. إذا هذه صلاتهم يدل أكون عندهم صلاة على أنهم لا زال عندهم شيء من الحق الذي جاء به موسى عليه الصلاة والسلام، لكن انظروا البدع الكثيرة التي حصلت. يعني الصلاة موجودة، لكن الصلاة بهذا الطريقة والأسلوب يستحيل أن تكون هذه الصلاة التي شرعها الله عز وجل. فبقي مسمى الصلاة وبقي بعض معالمها، ولكن كثير منه حصل فيه خلط ولبس، كما حصل عند الرافضة. يعني الرافضة يصلون، لكن كيف يصلون؟ انظر، لا بد أن يسجدوا على طينة من تربة الحسين، وعند السلام لا يصلون وإنما يضربون على أفخاذهم 3 مرات ويسدلون أيديهم، وكذلك يقرؤون الفاتحة ثم بعد ذلك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، الله أكبر، ثم يسبحون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، سمع الله، وهكذا. فلا زال عندهم شيء من الصلاة ولكنه مبتدعة ومحرفة كحال اليهود كما ذكرنا. نسأل الله جل وعلا أن يصلح أحوالنا وجميع المسلمين، ونكمل إن شاء الله في وقت آخر. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.